بتصور حبه كثير ال coach فؤاد ابو شقرة، لقطة ايلاي هولمان، يعني ما بعرف شو بينحكى عنها، حلوة كثير. رح تشوفوا بالاعاده كيف قدر ياخذ ال offensive rebound، طلع لبرا، عمل step وراح كبس بايده الشمال بطريقة مميزة.